كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله ذو الفضل علي ربنا المعبود ذو العرش العلي وصلاة الله مع تسليمه للذي جاء بشرع مكمل فيا سلام الله مني عليكم وتحايا تؤدى للعلي. أنا ما قمت هنا مبتدرا ساحة النظر فلست بالملي. أنا ما قمت هنا مفصلا لأمور خفيت كي تنجلي. إنما قمت هنا مرحبا بكم في حفلنا والفخر لي. أسأل الرحمن أن يجمعنا في جنان الخلد مع كل ولي. بسم الله وعلى اسم الله. بسم الله نبدأ، بسم الله نسير، وإلى الله المنتهى وإلى الله المصير. أما بعد، فضيلة الشيخ الدكتور سعد بن سعيد الحجري عضو الإفتاء بمنطقة عسير، سعادة مدير المكتب التعاوني، أعضاء مجلس الإدارة، أيها الجمع الكريم، ماذا أقول فلو حييتكم قلت السلام علي إذ أنتم أنا، فلكم أقول سلام من المولى عليكم ورحمته وبركاته. أهلا بهذا المقدم الميمون، بكم تقوم جوانحي وعيوني. أهلا حللتم كل قلبي مخلص يهوى الوفاء ويبتدي بالهون. أنتم نجوم في السماء تسامقت، وصفت كمثل اللؤلؤ المكنون. قد صوغت منا البشائر فرحة
وبدا السرور بكم كقطر مزوني. لما حللتم بيننا أحييتم فينا السعادة رصعت بالجون. ومشى البهاء بحينا متهاديا وبدا الجمال مؤيدا بالفتون. أهلا بهذا الجمع في أثيابه رويت حكاية منظر وفنون. أهلا بهذا المقدم الميمون بكم تفرح جوانحي وعيوني. أهلا حللتم كل قلب مخلص يهوى الوفاء ويقتدي بالهون. أصحاب الفضيلة، أصحاب السعادة، أيها الحفل الكريم، بعيدا عن الضوضاء والصخب أقول لكم أسعد الله صباحكم بالخير والمسرات. لست مازحا ولست هازلا، بل أقول كما قال القائل: صبحته عند المساء فقيل لي ماذا الصباح، وظن ذاك مزاحا فأجبته: إشراق وجهك غرني فظننت المساء صباحا. وقبل البداية نبقى وإياكم مع المدير التنفيذي الشيخ ريع آل شعبان في كلمة ترحيبية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على المربي الأول محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فضيلة الشيخ الدكتور سعد بن سعيد الحجري، عضو الإفتاء في عسير، أصحاب الفضيلة والسعادة، أولياء الأمور، الإخوة الحضور، حياكم الله وأحياكم إذ استجبتم لدعوتنا فحللتم أهلا ووطئتم سهلا بين أبنائكم وفي برنامجكم فضاءات في هذه الليلة المغمرة بنور وجوهكم الوضيئة. وأبشركم أيها الأحبة، فقد تعددت الآثار التربوية لبرنامجنا وتنوعت، فازدادت روابط الأخوة وأواصر المحبة في الله بين المشاركين من أبناء الدعاة والعاملين في القطاع الخيري، وظهرت مواهب وقدرات الطلاب وتنافسهم في ألوان شتى من البرامج والفعاليات، وعلت الابتسامة محياهم ووجوههم المشرقة في أنشطة رياضية تنافسية، وتجلت إبداعاتهم في تصاميم تقنية ومهارات حاسوبية، وازدادت ثقتهم في كلمات وعظية ووقفات تربوية أدبار الصلوات، وسمت نفوسهم في دوحة القرآن والسنة النبوية، ما بين حفظ وتسميع ومراجعة ومدارسة، تلمح ذلك كله في شخصيات ارتقت عبر دورات تدريبية ومناشط ثقافية وبرامج ترفيهية حازت رضا الأبناء واشرأبت لها نفوسهم في جو أبوي من قبل لجنة الإشراف في الملتقى، يرصد ويوجه، يشرف وينبه ويتفانى في سبيل تقديم الأفضل لفلذات الأكبار ورجال المستقبل. هذا غيظ من فيض مما سترونه وتلمسونه من خلال فقرات حفلنا لهذه الليلة. أجدد الترحيب بالجميع، فحياكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الضيوف الأكارم، ما هو برنامج فضاءات؟ وما برامجه؟ ومن الفئة المستفيدة منه؟ كل هذا يدور في الأذهان. كل هذه التساؤلات يجيبها العرض التعريفي لهذا البرنامج المبارك. برنامج فضاءات الشبابي من البرامج التربوية التعليمية التي يهتم بها المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بيرح. يأتي هذا البرنامج ضمن اهتمام المكتب بالطاقات الفاعلة والمتعاونة مع المكتب في جميع مناشطه من المتعاونين والعلماء والمشايخ، بل يتعدى ذلك لخدمة جميع العاملين والمتعاونين في القطاع الخيري بمنطقة عسير كاملة.
قدم برنامج فضاءات العديد من البرامج، وتنقسم إلى: أولاً البرامج التربوية، تم من خلالها تقديم مجموعة من البحوث حول سورة يوسف، وتلخيص عدد من الكتب التربوية، وحفظ 5 من سير الصحابة، وحفظ بعض المتون من أهمها الأصول الثلاثة والقواعد الأربع. ثانياً البرامج الثقافية، قدمت فيها دروس علمية وإيمانية، فكان من ضمن هذه البرامج مع المصطفى، حيث يهدف إلى عرض سيرة رسولنا صلى الله عليه وسلم، وأيضا كلمات ما بعد الصلاة، كما تم إقامة بعض المسابقات وإقامة عدة حفلات مسرحية من الأشبال والفتيان. ثالثا البرامج التدريبية، قدم فيها مجموعة من الدورات التدريبية في عدد من المجالات، من أهمها دورات في طلب العلم، وفي فن التعامل مع الوالدين، وتطوير الذات، وتنمية مهارات الإلقاء والخطابة، والعديد من المهارات الشخصية التي تم تنفيذها في الملتقى. رابعاً البرامج الاجتماعية، حيث أضفى طلاب فضاءات من المرحلة الابتدائية على المجتمع من حولهم تلك اللمسة الحانية بتوزيع كسوة الشتاء على العديد من عمال النظافة، وكما شارك الطلاب أسرهم في برنامج أفضل طبق. خامساً البرامج الرياضية، فقد قدمت العديد من البرامج الرياضية وافتتحت بالمهرجان الرياضي تحت شعار عاصفة الحزم، وأقيمت مناشط متنوعة ابتداء بالدور الرياضي والعديد من المنافسات والألعاب الحركية بين المشاركين في جو من الحماس والمرح. سادساً الزيارات والرحلات، ومن أبرزها زيارة إدارة دعوة الجاليات بالمكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، وفي خارج المنطقة زيارة لمدينة جازان انطلاقا لإحدى الجزر المجاورة للمدينة تخللها رحلة صيد بحرية. قدمت برامج تربوية وتدريبية في برنامج فضاءات لأبنائنا والذين بلغوا أكثر من 60 طالبا على مراحل التعليم الثلاث، الابتدائية والمتوسطة والثانوية. أسمينا الثانوي الشباب، وأسمينا المتوسط الفتيان، وأسمينا الابتدائي الأشبال. قدمت برامج تدريبية منها دورات في كيفية طلب العلم وفي الفاعلية والإنجاز، كذلك قدمت للمرحلة المتوسطة فن التعامل مع الوالدين، وقدمت أيضا مرحلة ابتدائية أديب المستقبل وهو برنامج نوعي فاعل. أما بالنسبة للبرامج التربوية فقدمت العديد من البرامج من الشريعة، ومن ضمنها برنامج وفي أنفسكم أفلا تبصرون، وقدم برنامج أيضا أنا وأبي. استهدف أيضا خارج الملتقى يعني في برنامج نفعه متعد كما يقال بعنوان كسوة الشتاء أو كسوة الشتاء. كان المعني بها أو المستهدف منها هم عمال النظافة، قدمها أشبال الملتقى. لدينا أيضا برامج ترفيهية، زيارات كانت منها زيارة إلى مدينة جازان، وزيارة أيضا إلى النادي الصحي في شركة الكهرباء في عسير، وكذلك مهرجان رياضي أقيم شارك فيه طلابنا جميعهم بمراحلهم الثلاث. لدينا أيضا آلية في تحفيز الطلاب لجمع النقاط، منها برنامج نقاطي استثمار الشاب لعدد من البرامج التي تطرح في هذا لجمع أكبر عدد من النقاط ويتأهل إلى رحلات أو إلى جوائز أو إلى مراكز متقدمة. أيضا برنامج السوابح يماثله في المرحلة المتوسطة، وكذا برنامج أديب المستقبل الذي يعنى بأشبال الملتقى. أشكر الله تعالى الذي يسر إقامة هذا البرنامج، ثم شكر موصول لإدارة المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها على موافقتهم الكريمة لإقامة وتنفيذ هذا البرنامج.
ولا ننسى أن نشكر الشريك الذي ساعدنا على إتاحة الفرصة لتنفيذ هذا البرنامج، وهو الصرح التربوي المبارك مدارس رواد أبها، لهم منا جزيل الشكر والتقدير. ولا أنسى أن أشكر فريق العمل الذي يعمل بجد واجتهاد على إقامة هذا البرنامج على أفضل صورة، فلهم منا الشكر والتقدير. لا أنسى كل من دعم هذا المشروع بمال أو بجهد أو بفكر، أسأل الله تعالى أن يكتب أجر الجميع، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الآباء يا نظمي وحرفي، يا حلة الأنظار في كل عين، من أنا إلا لكم بل لست لي، أنتم وقودي، أنتم القلب الوفي. ومع أولياء الأمور يطيب المساء ويزدان بكلمتهم، ليتمثل بالنيابة عنهم فضيلة الشيخ عبد العزيز آل سليمان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معالي الشيخ الدكتور سعد بن سعيد الحجري، عضو الإفتاء بمنطقة عسير، المشايخ القضاة، تعاوني بأبها، فضيلة الشيخ محمد بن جابر، فضيلة المشايخ، أيها الجمع الكريم من مدنيين وعسكريين، أسعد الله مساكم بالخيرات. فيسرني ويسر أولياء أمور الطلاب المشاركين في برنامج فضاءات مميز أن أتحدث إليكم ممثلا لهم، ولست بخيرهم ولا بأفضلهم، ولكن يجوز للمفضول أن يتقدم على الفاضل، والمسلمون يسعى بذمتهم أدناهم. الشكر لله أولا وآخرا، ثم لسمو أمير منطقة عسير الذي أيد وشجع ووافق على إقامة مثل هذه البرامج الشبابية النوعية التي تحتوي أولادنا بما يحفظهم في دينهم ودنياهم. ثم لوزارة الشؤون الإسلامية ممثلة في إدارة الدعوة والإرشاد بفرع الوزارة بمنطقة عسير، والمشرف على هذا البرنامج الرائع والمحضر التربوي المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات في أبها. أيها الجمع الكريم، شعوري وشعور أولياء الأمور تجاه برنامج فضاءات شعور غبطة وسرور وحبور عندما نلاحظ الاستفادة المتنامية والأثر الجيد على أبنائنا مما يتلقونه من برامج وفوائد وفرائد ومناشط خلال فترة مشاركات في برنامج فضاءات. عندما نلاحظ وتلاحظون ونشاهد ونسمع وتشاهدون وتسمعون ما يعصف ببعض شباب المسلمين من فتن شبهات وشهوات أو أفكار منحرفة أو إضاعة الأوقات فيما لا خير فيه، يأتي برنامج فضاءات بما يحويه من برامج ومناشط ليحفظ أبنائنا في دينهم ودنياهم وعقولهم وأفكارهم، وترسيخ حب دينهم ووطنهم وولاة أمرهم وعلمائهم في نفوسهم. فما بين تدبر وهداية في آية كريمة أو فوائد من حديث النبوي أو سيرة نبوية أو سيرة علم وعالم أو دورة تدريبية أو تطويرية أو مهارية أو ترويح وترفيه طيب موجه وغير ذلك من فعاليات برنامج فضاءات، بل غير هذا وذاك، الصحبة الصالحة ثم الصحبة الصالحة ثم الصحبة الصالحة في مثل هذا البرنامج. لقد حضرت مع بعض أولياء الأمور اللقاء التعريفي للبرنامج في بدايته،
وشاهدنا ما لم نكن نعهد في غيره من البرامج، فقد عرض علينا برنامج فضاءات في أول مشواره في خططه ومحتوياته وأهدافه التربوية التعليمية الترفيهية المهارية التدريبية لكل مرحلة عمرية بما يناسبها. وفعلا رأيت الأمر بحق وصدق على أبنائنا في ختامه كما شاهدنا وتشاهدون. فباسم أولياء الأمور نقول شكر الله للمكتب التعاوني بأبها هذا البرنامج، برنامج فضاءات للفتيان، وكذلك برنامج جمالة للفتيات الذي انطلق قبل فترة وجيزة. وأخص بالدعاء وجزيل الخير من الله لمدير برنامج فضاءات التنفيذي وفريق العمل معه من المشرفين والأساتذة والمربين والمعلمين وجميع العاملين وفريق العمل. كذلك نشد على أيديكم بالاستمرار والتوسع في مثل هذه البرامج. ونصيحتي ووصيتي لأبناء الطلاب: عرفتم في مثل هذه البرامج فالزموا، عرفتم فالزموا، عرفتم فالزموا. وندعو ونشكر كذلك لملاك مدارس الرواد حقا في المشاركة والمسؤولية المجتمعية. جعل الله ما قدموه لهذا البرنامج وغيره بركة في أعمالهم وأعمالهم وأولادهم وأموالهم. وأدعو من هذا المكان إلى دعم هذا البرنامج وغيره من برامج المكتب التعاوني في أبها الدعم المالي والمعنوي، فسيرى الداعم ما تقر به عينه. اللهم احفظ علينا ديننا الذي فيه عصمة أمرنا، واحفظ علينا دنيانا التي فيها معاشنا، واحفظ علينا آخرتنا التي إليها معادنا، واحفظ اللهم علينا عقيدتنا وقيادتنا وولاة أمرنا وعلمائنا وحدودنا وجنودنا، واكفنا شر الأشرار وكيد الفجار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحيي في بني وطن الشباب وأبصر فيهم العجب العجابا، وأرفع هامتي عزا وفخرا بهم وأراهم الأمل المجابا. شباب جزيرتي وصقور سربي ومن ركبوا إلى العليا الصعابا، مضوا يتواثبون إلى مداها وينتزعون حقهم غلابا. طووا بعد المدى كالنور يطوي طباق الكون يشرق حيث غابا، وينتشرون في الآفاق حتى ترى في كل عاصمة شهابا. تعالوا في طموحهم فجازوا المحيطات الصواخب والهضابا. عنيت بمن عنيت شباب قومي الأباة المستحقين الثوابا. سلمت فلا عذرت فأنت فينا الرجاء المنظور صدقا لا كذابا، الرجاء المنظور صدقا لا كذابا. ولا أعني بهم من قد أشاروا إلى الوطن الحبيب والانتئابا. سلامتكم. وها نحن نحظى في هذا البرنامج المبارك برعاية كريمة من الراعي الرسمي المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. فليتفضل فضيلة الشيخ الدكتور سعيد البشري بإلقاء كلمة المكتب التعاوني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على رسول الله محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ثم أما بعد، صاحب الفضيلة الشيخ سعد بن سعيد الحجري عضو مجلس إدارة المكتب التعاوني بأبها وعضو الإفتاء في منطقة عسير، أصحاب الفضيلة المشايخ، أصحاب السعادة من مدنيين وعسكريين، أولياء الأمور، أبناءنا الطلاب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا أخفيكم سرا أن هذا البرنامج هو عبارة عن واحد من 337 برنامج يقدمها المكتب التعاوني بأبها لهذا العام 1437.
هناك مجموعة كبيرة جدا من البرامج والمشاريع النوعية التي نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبلها، سواء في مجال دعوة الجاليات أو في مجال الدعوة والإرشاد باللغة العربية، أو في مجال الدعوة النسائية، أو في مجال الإعلام الموجه، أو في الدعوة الإلكترونية. استطاع هذا المكتب من مدينة أبها أن يشرك في 193 دولة على مستوى العالم. أوصلنا رسالة الإسلام ورسالة المملكة المعتدلة إلى هذه البقاع، حتى أن رسالة مكتبنا وصلت إلى جزر الكاريبي، إلى بعض الجزر في هايتي التي لا يمكن رؤيتها أحيانا بالعين، فنأخذ المكبرات من أجل أن نرى هذه الجزر الصغيرة، وهذا فضل الله سبحانه وتعالى. أسلم في المكتب أكثر من 5567. المكتب استطاع أن ينفذ الكثير من البرامج الكبيرة على مستوى المنطقة وحتى على مستوى السياحة. فهذا العام إن شاء الله سوف ننفذ الخيمة الدعوية السياحية السابعة، وكل هذا ما كنا لنستطيع أن نقوم به لولا الله سبحانه وتعالى، فضل الله سبحانه وتعالى علينا ومنته، ثم دعم صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز أمير منطقة عسير، ووقوف فرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف معنا، وأهل الخير والعطاء. كما أن المكتب، ولا أريد أن أطيل عليكم، نفذ مجموعة من المشاريع الدعوية المتنوعة على مستوى المملكة في الجانب النسائي. فنفذ هذا العام 100 محاضرة ل100 داعية في يوم واحد في 18/6، ذلك اليوم المشهود. ويعتبر هذا المكتب أول مكتب على مستوى المملكة ينفذ مثل هذه المشاريع. كنا يوم من الأيام قبل 5 سنوات ليس في منطقة عسير امرأة واحدة داعية، أما اليوم فأصبح عندنا 181 امرأة داعية معتمدة من فرع الوزارة ومن إمارة منطقة عسير. حقيقة لم أرتب كلمتي، ولكن جاءني عندما تكلمت وقلت 181 امرأة، تمنيت أن الشيخ الدكتور عبد الله بن محمد الشغالي رحمه الله يسمع هذه الكلمة، ويسمع أن هناك 181 امرأة كان صاحب البذرة الأساسية. أسأل الله جل في علاه في هذه الليلة المباركة أن يغفر له وأن يرحمه. المكتب استطاع، وهو ربما أن عند الكثيرين لا غير معروف، لكن استطاع أن يقدم رسالة كبيرة سواء لبلادنا أو للإسلام بشكل عام. في الختام لا أريد أن أدخل في برنامج فضاءات، فالإخوة كفوا ووفوا، إنما أشكر الله سبحانه وتعالى على هذه النعمة، والشكر للإخوة العاملين في هذا المجال في فضاءات خاصة، وأيضا الشكر للطلاب، كما أشكر أصحاب هذا الصرح التربوي العلمي الذين حقيقة ما طلبنا منهم شيئا إلا ولبوه لنا، فجزاهم الله عنا خير الجزاء. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. ولنا ذائقة مع الشيخ من كلمات الشيخ الدكتور خليل الحدري ليكتمل عقد النظم الرائع من الأخ زياد عالم. إيه يا مركزي
إيه يا مركزي حماك إلهي يا رياضا تستنبت الزهرات من زياد هاك التحية دوما من رفاقي نهدي لك البسمات. مركزي في البهاء أضحى رفيقا وصديقا يزدان بالكلمات. صان ديني وهمتي وولائي، صان عقلي وكل معتقداتي. إيه يا مصنع الرجال سلام من صميم الفؤاد بالخلجات. يا فضاءات أنت تحوي نفوسا زينت في سماك بالملكات. أنت من أنت؟ نعمة أم نعيم أم جمعت الآلاء والبركات؟ كل يوم نأتيك نبدو خماصا وبطانا نعود بالنفحات. والأساتيد فيك أمسوا نجوما نورها شع في الظلمات. علمونا أن الحياة عطاء وبناء يقوم باللبنات. باعتدال ومنهج أحمدي وسطي بالوحي والآيات. كارها في الوجود فكرا هجينا كارها منطق الببغات. معرضا عن أحاديث قوم ينشرون الفساد في القنوات. جعلوا لحمة البلاد مرام بالأقاويل من غثى الشائعات. همهم أن يسود في الأرض شر أو يعيش الشباب في الملهيات. وطني شامة في كل شبر من ثراه المأنوس بذل السعات. لن ينال الأشرار من أي شبر ما يريدون. خاب حشد الجنات. نحن جيل قرآننا في صدور عشقت دون دينها الجنات. دون أطراف أرضنا نتنادى نبذل الروح بل قنا المرهفات. ألف شكر يا مركزي وتحايا وجمان من خالص الدعوات. وستبقى يا مركزي نبع حب بالعطاء شامة وبالأعطيات. أصحاب الفضيلة، أصحاب السعادة، أيها الحفل الكريم، بمزيد من الحب والود يتفضل فضيلة الشيخ الدكتور المشرف العام على الرئاسة العامة للبحوث العلمية والإفتاء وعضو الإفتاء بالمنطقة الدكتور سعد بن سعيد الحجري لإلقاء كلمته لأبنائه المشاركين في ملتقى فضاءات، شاكرين له سلفا كريم إجابته لدعوتنا وتشريفه في هذا المساء الرائع. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم أنا سعيد أن أكون في هذه الليلة في هذا المكان وفي هذا المعقل والمحضن الطيب المبارك الذي ما كنت أعلمه قبل ذلك، ولكنني سررت عندما رأيت وسمعت. رأيت ما يثلج الصدر وسمعت ما يشرح الخاطر، وإنني أشكر الله عز وجل الذي من بمثل هذا الخير، فإنه الذي يستحق الشكر أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. ثم نشكر هذه الدولة الطيبة المباركة بقيادة خادم الحرمين الشريفين الملك المسدد الموفق وولي عهده وولي عهده. نشكر وزارة الشؤون الإسلامية، ونشكر أمير هذه المنطقة الذي لم يألو جهدا في بذل الخير لمثل هذه المحاضر. ونشكر من الأعماق المكتب التعاوني وتوعية الجاليات في أبها الذي سمعنا غيظا من فيض، سمعنا القليل من منهجته الكثيرة والتي تنبئ عن بذل بذلوا فجزاهم الله خيرا.
5500 وزيادة الذين أسلموا من الجاليات الوافدة، هذا يعتبر رقم قياسي ولم يأتي إلا بجهد. وكذلك 181 داعية من النساء في فترة وجيزة، جعل الله ذلك في ميزان حسناتهم جميعا، وخصوصا في ميزان حسنات الشيخ عبد الله الشهراني جزاه الله عن الإسلام والمسلمين خيرا. إنني بهذه المناسبة أيها الأحبة، إنني أغبط الإخوة الذين يقومون على إصلاح واستصلاح أولاد الدعاة والذين لهم بذل في مشاريع الخير، ومن خلف غازيا في أهله بخير فقد غزا. فقد وفقوا بمثل هذا العمل النبيل، ولعلهم أن ينالوا بمشيئة الله عز وجل الأجر المترتب على ذلك، فإنهم يحيطون أبناء من بذل وقته ونفسه لنفع الناس مثل هذا البذل الطيب المبارك في فضاء واسع. فضاءات يعني بأن هناك اتساع في العمل الخيري، اتساع في العمل الصالح، اتساع في السبق إلى الخيرات. وهذه المناشط الطيبة المباركة تدل على معادن نفيسة يحملها الإخوة الذين يقومون على مثل هذا البرنامج الخيري. أشكرهم من الأعماق وأسأل الله لهم التوفيق، وهنيئا لهم على ما يقومون به من العمل النبيل. وأشكر كذلك الذين ينتظمون في هذا البرنامج من الشباب الذين يريدون الله والدار الآخرة. رأينا منهم النماذج المتميزة، وهذا ليس بغريب، فإن البلد معطاء ولله الحمد والمنة. ولا شك أن الاهتمام بالشباب في فترة الشباب أمر مطلوب، لأنها فترة حساسة وهي منعطف خطير، إما أن يستقيم بها الإنسان وإما أن ينحرف. ولذلك أوصي بالشباب كثيرا سواء في القرآن أو في السنة، لأنهم يحتاجون إلى التوجيه ويحتاجون إلى الإرشاد، وهم بين عقل وبين بدن وبين شهوة. فإن غلبوا العقل كان فيهم شبه من الملائكة، وإن غلبوا الشهوة كان فيهم شبه من الدواب. لا شك أن هذا الجهد المبذول من قبل الإخوة الذين يقومون على ذلك جهد يشكرون عليه، ونقول لهم إلى المزيد والمزيد. ونقول للذين انتفعوا بمثل هذا البرنامج ينبغي أن تستزيدوا من الانتفاع بمثل هذه البرامج الطيبة المباركة. ففي ذلك حفظ الوقت لكم، وفي ذلك حفظ العقل، وفي ذلك حفظ الفطرة، وفي ذلك الثبات على الصراط المستقيم، وفي ذلك الجلوس مع الصالحين، وفي ذلك استثمار الدنيا واغتنام الحياة واغتنام الشباب واغتنام الصحة واغتنام ما تملكون من القدرات. أسأل الله تعالى أن ينفع الجميع بمثل هذا اللقاء الطيب المبارك، وأسأله تعالى أن يكلل العمل بالنجاح وأن يزيد في الثمار الجانعة النافعة. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. هنا تنسج العزة وتبنى صروح النهضة وتبدأ مسيرة الأمة إلى العلياء والنجاح. فهذه الطلائع زامت بها المرابع، أقمارها سواطع نجومها لوامع. أنعم به من مقدم هنا التقى شبابنا أبناؤنا أحفادنا، فلتنطلق أعمالنا إلى بنا المجد الغدي. فهذا وكل ما ترونه حصاد عام كامل، وها هو قد أثمر. فليتفضل ضيف اللقاء فضيلة الشيخ الدكتور سعد بن سعيد الحجري والشيخ الدكتور محمد عالم والشيخ مرعي شعبان للتكريم والتشريف. أولاً الرعاة الداعمون مدارس رواد أبها يتسلمها بالنيابة الأستاذ عبد الله المرزوقي.
الداعمون للبرنامج ماديا ومعنويا سعادة الدكتور خالد بن سعيد القحطاني. مدير الدوريات الأمنية بمنطقة عسير العميد عبد الوهاب الشحبي. حلويات ديليشيس. السادة مطاعم ومطابخ دار حراء. فضيلة الشيخ جابر بن محمد الحمادي. المهندس يحيى بن سعيد علي الشريف. ثانياً ضيوف البرنامج، وكما يطيب لنا في هذا المساء تكريم ضيوف البرنامج الذين ساهموا في إنجاح برنامج المرحلة الثانوية، وهم أولاً فضيلة الشيخ محمد جابر القحطاني، الشيخ عبد العزيز بن ناعم الشهري، سعادة الدكتور ناصر السريعي، سعادة الدكتور سفر بدار القحطاني، الأستاذ يحيى أحمد شار، الأستاذ عبد الله بن حامد الشمراني، مجلس إدارة المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، المشرف على البرنامج يستلمها الدكتور سعيد البشري. وكذلك لكل مجتهد نصيب، ولكل بداية نهاية. وها نحن الآن في حصاد العام، بداية من المرحلة الثانوية. أولاً الحاصل على المركز الأول في حلقات القرآن الكريم عمر بن عبد العزيز الأسمري. ثانياً الحاصل على المركز الأول في برنامج النقاط ريان بن عبد الله المرزوقي. المركز الثاني في برنامج النقاط حمزة يحيى الشهراني. المركز الثالث عبد الله بن عبد الهادي البشري.
الحاصل على جائزة مثالي للمرحلة الثانوية أحمد بن سعيد القاني. الحاصل على جائزة أفضل مستثمر زياد بن محمد عالم، حيث اجتاز المناقشة بامتياز وكانت درجته 100 من 100 في برنامج الاستثمار. الحاصل على جائزة درع التميز يحيى بن علي القرفي. سادسا، تقديرا من برنامج فضاءات ولمسة للوفاء والإخاء، الطالب عمر بن عبد العزيز آل سليمان. عبد الرحمن بن عايض آل مسبل. عبد الرحمن بن أحمد آل فردوس. عبد الله عبد الناصر. علي أحمد الكرزي. بندر بن محمد الدبيعي. أحمد سلمان سعد. معاذ يحيى الشهراني. وليد بن عبد الله الحمادي. علي بن عبد الله عسيري. عاصم طالع عسيري. محمد بن مسعود السريعي. وليد السريعي. علي عبد الرحمن عسيري. حسين أحمد آل محي. مهند آل محي. مجاهد محمد القحطاني. المرحلة المتوسطة الفائزون في برنامج السوابق. المركز الأول عبد الله إبراهيم آل نازل. المركز الثاني مهند سعد مرزل. المركز الثالث محمد ناصر قميشان. المركز الرابع محمد بن صالح تلقوي.
المركز الخامس طلال علي عسيري. الطلاب المثاليون الحاصلون على جائزة التميز: عبد العزيز أحمد الفردوس، محمد ناصر قميشان، أحمد جابر الحمادي، سعد يحيى صوفان، خلاد الضبعان، الفائزون في برنامج مساء الموهبة: عبد العزيز أحمد الفردوس، البراء مؤمن، أسامة أحمد عجيب، أخيرا الطالب المتميز في حلقات القرآن أسامة أحمد عجيب. المرحلة الابتدائية: المركز الأول في مسابقة القرآن الكريم محمد مصطفى الحمادي. المركز الثاني عبد الرحمن سلمان البشري. ثانيا مسابقة حفظ السنة النبوية محمد إبراهيم آل نازح، والمركز الأول في مسابقة اللقاء. ثالثا الحاصل على جائزة أديب المستقبل محمد يحيى آل مرعي. الطالب المثالي للمرحلة الابتدائية عبد الله ناصر قميشان، والفائز بالمركز الثالث في مسابقة اللقاء. الرابع في مسابقة النقاط فارس سعيد آل محي. الخامس عبد الوهاب يحيى آل مرعي. وتقديرا من برنامج المرحلة للجهود المبذولة لكل من الطالب محمد أحمد عجيب، عبد المجيد الأسمري، يزيد عبود العدواني، أسامة حسن الأسمري،
سلمان آل مفرح. أسامة إبراهيم العاصمي. سعيد طه آل حامد. الدوري الرياضي المركز الأول فريق الرعود، ويتسلمها بالنيابة الطالب ريان المرزوقي. المركز الثاني الكواسر، يتسلمها بالنيابة سعد سلطان. وقد حصل على جائزة أفضل حارس بندر القبيعي. أفضل لاعب أحمد آل مفرح. ولا ننسى من كان لهم الفضل الأعظم بعد الله عز وجل، الشيخ عبد الخالق الشديدي. المشرفون على ملتقى فضاءات: عبد الخالق الشديدي، صالح آل ناشئ، إسماعيل عسيري، خالد القبيعي، علي عبد الله الشديدي، سليمان عبد الله الحمادي، سعيد أحمد آل عامر، سعيد عبد الله آل موسى، عبد الله محمد المرزوقي، عبد الرافع البشير. وبالختام نشكركم على حضوركم والاستماع لنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.